أحسن الله إليك. أبدي بطريفة إلى المرحوم سيد جابر أبو غنيمة، هذا السيد الجليل الله يرحمه. سيد جابر أبو غنيمة قبل الناس تضعن على زميل، هو اجى بحلاله وضعنه، فصار طريقه على عشيرة على عياش. لخوال منهم. فلهمود المسعر شاف الضعن مجبل تنوع لنا سيد جابر ابو غنيمه، قال لهم النشامه سيد جابر ما يتعطل، بس انتم اخذوا اتفاقاتكم وهوس قدام سيد جابر حتى يتعطل سيد جابر ونعطله هناك. فسيد جابر من شاف هاي القضية بعد ما لحق كعد ضعن، قال له ابوي عزيز انزل، قال له ابوي انزل اذبح. بعد الضعن بعد بيته ما نازل ولا بس كعد ضعن، قال ابوي انزل اذبح. فانا على هذه القصة كتبت هوسه، قلت مواقف للكرم والجود، مواقف للكرم والجود عنهن سولفوا كل شي، بس اثنين بالتاريخ من عدهن كتب ننشي. مواقف للكرم والجود عنهن سولفوا كل شي، وبس اثنين بالتاريخ من عدهن كتب ننشي. وسيد جابر المعروف عزب والضعن يمشي، او سيد جابر المعروف عزب والضعن يمشي. ها هو اولهن صحن اجدادك سيد، ها هو اولهن صحن اجدادك سيد، ها هو اولهن صحن اجدادك سيد، ذاك الليل وتمن بيها اولهن صحن اجدادك.